هل سمعت بأشخاص احترقوا وتحولوا لرماد ولكن ملابسهم ما احترقت ولا أي شيء موجود حولهم، بس جسدهم اللي احترق؟ دايما ما نسمع من الشعراء لما يوصفوا مشاعرهم بأنها تحترق من الداخل وكأنها نار، أو يحترق داخليا بسبب مشاعره، سواء الشعراء القدامى أو الشعراء اللي في عصرنا الحالي. وهذا يعتبر تعبير مجازي. لكن وش رأيكم إذا قلت لكم في حالات احترقت بالفعل من الداخل، وهذه الحالات موثقة وموجود لها أدلة إنها احترقت داخليا، أو خلونا نقول احترقت ذاتيا، لأن الاحتراق هذا يبدأ من داخل الجسد ويحرق الجسد وما يبقي غير الرماد. بتقولوا أنت قاعد تكذب علينا، لكن أنا أقول لكم كتبوا في جوجل عن الاحتراق الذاتي وشوف الحالات اللي تسجلت والصور. ما أقدر أخلي لكم الصور في المقطع هذا لأن سياسات اليوتيوب ما تسمح لي من قوة المناظر يعني الموجودة، ولكن ضيفوني على التيك توك وراح أحاول أنزل لكم الصور في أحد المقاطع الجاية. تخيل نفسك عزيزي المشاهد واقف جنب قطار وجنبك بنت عمرها في 20 شوي، وتلاحظ أن في ضوء أزرق بدأ يشع من بطن البنت، ولما تركز أكثر تلقى هذا الضوء إنه قاعد يكبر أكثر وأكثر، ولما تطالع في وجه البنت تلقاها ما مهتمة للي قاعد يصير ولا كأن شيء صاير. أكيد راح تقول إن هذا الضوء هو ضوء تليفون أو جهاز، ولكن تخيل إن فجأة بدت البنت تشتعل بدون سبب، وفجأة يركضوا كل الموجودين يحاولوا يطفوا البنت ولكن بدون فايدة، لأن النار في الأساس تشتعل من داخل البنت، من داخل جسدها ما من برا. وبعد محاولات يائسة لإخماد النيران اللي في البنت احترقت البنت بالكامل أمامك وتحولت لرماد. وش راح يكون تفكيرك في ذيك اللحظة؟ بتقول هذه بشر أم إنها مخلوق ثاني، مخلوق فضائي؟ لكن تريد تنصدم، هذه القصة صارت بالفعل، وتدخلت السلطات تريد سبب لاشتعال البنت، ولكن التفسير الوحيد اللي توصلوا له إن البنت كانت تشتعل أو تحترق من الداخل، وسموا هذه الحالة بالاحتراق البشري الذاتي. وهذا الاحتراق نتج من غير أي سبب خارجي، يعني ما في أي شيء سبب هذا الاحتراق للبنت. واللي حير العلماء إن كيف النار تشتعل من داخل جسم الإنسان، ووش سبب الاشتعال. ولهذا السبب في علماء كثير عملوا بحوث عن هذه الظاهرة، ومن ضمن هالعلماء هو العالم لاري أرلاند، واللي كرس 30 سنة من حياته في دراسة هذه الظاهرة الغريبة والمخيفة، وكان بس يريد تفسير لهذه الظاهرة، طبعا يكون تفسير علمي، وألف كتاب كامل يتكلم عن الاحتراق الذاتي. ولكن إلى يومنا هذا للأسف ما في أي تفسير علمي أو منطقي لهذه الظاهرة. ولكن خلوني أفهمكم شيء، ظاهرة الاحتراق الذاتي هي ظاهرة من أغرب الظواهر اللي تصير للبشر، وهي ظاهرة نادرة جدا، وهي أن الشخص فجأة ترتفع درجة حرارته بشكل كبير جدا. المعروف أن درجة حرارة الإنسان الطبيعية هي 37 درجة، ولكن ما أتكلم عن 37 أو 40 أو حتى 200 درجة، أنا أتكلم عن 1500 درجة سيليزية. فبيدور في أذهانكم سؤال، وهو كيف الإنسان توصل درجة حرارته 1500 درجة؟ الجواب، هذا اللي خلى الإنسان هذا يحترق ويتحول لرماد. ولكن للأسف هذه الظاهرة ما حصلت للبنت بس، لا، حصلت هذه الظاهرة لكثير من الأشخاص قبل البنت. ولكن أغلب الحالات اللي صارت لها هذه الحالة اللي هي احتراق ذاتي كانت حياتهم طبيعية جدا مثل أي إنسان عادي، ما فيها أي مسبب لهم أنهم يشتعلوا أو يصير لهم احتراق ذاتي. لكن الحين أنتوا سمعتوا أن الإنسان يحترق من الداخل ويحرق نفسه ويتحول لرماد، هذا شيء غريب صح؟ لكن الحين بتسمعوا الأكثر غرابة. تخيلوا أن الأشخاص اللي أصابهم احتراق ذاتي احترق بس جسمهم، ولكن الملابس ما أصابها أي شيء، وحتى لو كان هذا الشخص على سرير يحترق جسمه ولكن السرير ما يصيبه أي شيء ولا ملابسه. وهذا إثبات بأن اللي يصير لهم
هو احتراق بشري من داخل الجسد، والنار اللي تطلع من الجسد تستهدف الجسد بس ما تحرق أي شيء ثاني. بتقول انك ما مصدق وان هذا كذب، ولكن انا اقول لك للأسف في اكثر من 200 حالة احترقوا احتراق ذاتي وبالتوثيق ومسجلين في الطب الشرعي. المشكلة ما اقدر احط لكم دليل هنا لان اليوتيوب راح يحذف المقطع على طول لانه يخالف سياسات اليوتيوب. خلوني اسرد لكم بعض الحالات اللي صارت، وحاول انت يا عزيزي المشاهد تحلل الموضوع. اول حالة سجلها التاريخ لشخص احترق احتراق ذاتي هي في عام 1637 ميلادي. الامرأة اسمها نيكول ميليت، احترقت داخليا في البيت وعلى السرير، ولما وصلوا لها الشرطة ما حصلوا إلا الجمجمة وبعض عظام الأصابع والباقي رماد. طبعا الكل اتهم زوجها في ذاك الوقت إنه هو اللي حرقها لأنه كان هو اللي معها في البيت، ولكن بعد التحقيق لفترة مع زوج هذه الحرمة تبين للشرطة أن ما له أي دخل في اللي صار، الزوج ما له أي دخل. ولكن أعرف أن في سؤال يدور في بالكم الحين وهو السرير، هل احترق؟ مع أن جثة نيكول كانت رماد إلا أن السرير أصاب بعض الحروق البسيطة واللي ما تذكر. يعني تخيلوا جثة تحولت لرماد من شدة الاحتراق، السرير ما أصاب أي شيء، وهذا اللي خلى القضية تتعقد أكثر وأكثر، وتم إعفاء زوجها المسكين. وأصلا لو زوجها حرقها كيف ما احترق السرير؟ ملابسها، الأثاث الموجود، وعلشان كذا اعفي عنه. الحادثة الثانية صارت لشخص اسمه هنري توماس، وصارت في عام 1980. أطلقت الشرطة خبر احتراق هنري داخل البيت، وهنري كان يبلغ من العمر 73 سنة. لما دخلوا على هنري البيت لقوه محترق، ولكن كان احتراقه غريب شوي، كان جسمه محترق بالكامل وكله رماد، ولكن كانت ريوله سليمة ما بها أي شيء. يعني احترق من فوق كامل لحد ما وصل للرجل ووقف الاحتراق. طبعا الأثاث والستاير وكل الأشياء القابلة للاحتراق ما أصابها أي شيء إلا الكرسي اللي كان يالس عليه هنري، احترق حروق بسيطة وأيضا ما تذكر. الحادثة الثالثة لامرأة اسمها ماري في عام 1951 في ولاية فلوريدا. توجهت إحدى سكان المنطقة إلى ماري علشان تشوفها، ولكن لما وصلت لباب الشقة اللي تسكن فيها ماري لقت حرارة تطلع من تحت الباب، تحت باب الشقة حرارة تطلع، حرارة عالية جدا. فخافت هذه الحرمة وظلت تنادي على ماري وتصرخ، ولكن ما في فايدة. راحت الحرمة لعمال كانوا متواجدين بجنب المنطقة اللي تسكن فيها ماري، وقالت لهم تعالوا كسروا الباب لأن السيدة ماري تعيش بروحها وما عندها أي حد يسكن معها. فخافت الحرمة إن الشقة احترقت وماري نايمة وما عندها خبر، فعلشان كذا كسروا العمال الباب ودخلوا، ولكن الصدمة إن لقوا السيدة ماري محترقة احتراق كلي وهي جالسة على الكرسي. تخيلوا يا جماعة إن الأدوات المنزلية واللي في المطبخ ذابت من شدة الحرارة، وتقدروا تتأكدوا من الصور بالتوثيق في جوجل موجودة الصور، وهذا يدل أن السيدة ماري تعرضت لدرجة حرارة خارقة للطبيعة، لدرجة أن الأشياء تذوب. وفي هذه الحالة الشرطة تريد دليل واحد بس، أن الاحتراق صار بسبب معين، لأن القضايا لازم تغلق بسبب مقنع على الأقل. ما أنهم يكتبوا توفى وهو محترق ذاتيا وأشعل نفسه بنفسه والحرارة صادرة من داخل الجسد، ما يصير. المهم أن الشرطة عجزت والطب الشرعي عجز عن تفسير هذه الظاهرة، مما جعل نظريات ثانية تدخل وتفسر هذه الظاهرة، وكل النظريات تتكلم حول تفسير ظاهرة الاحتراق الذاتي، مما جعل نظريات ثانية تدخل وكلها تدور حول تفسير ظاهرة الاحتراق الذاتي، منها العلمي ومنها الخيالي. أنا ما أقول لك صدق ولا كذب هذه النظريات، أنا بقول لك النظرية اللي قالوها، وأنت شوف أي نظرية أقرب للمنطق ومقنعة لك. من إحدى النظريات تقول إن أغلب المصابين بالاحتراق الذاتي هم مدمنين على الكحول، والمعروف أن الكحول مادة قابلة للاشتعال، فلما يجلسوا جنب شمعة أو أدوات كهربائية
تسبب اشتعالهم. لكن النظرية تقول الأغلب وليس الكل، يعني في ناس أصابهم احتراق ذاتي وهم ما مدمنين على الكحول، كيف احترقوا؟ بعدها ظهر تفسير من العلماء وسموه تأثير الفتيل، وهو أن أغلب اللي أصابهم احتراق داخلي هم من أصحاب الوزن الزائد، يعني الشحوم اللي فيهم لما تقترب من جسم حار تحترق، مما يسبب احتراق الشخص بالكامل. لكن النظرية تقول أغلب الضحايا وليس الكل، لأن في منهم ما فيهم وزن زائد، كيف احترقوا؟ الحين بقول لكم بعض التفسيرات الخيالية. بعض الأشخاص يؤمنوا بأن الاحتراق الذاتي يصير للشخص بعد تلبس الجن والشياطين له، وأصحاب هذه النظرية يستدلوا بشيء صار في القرن ال15. هذا اللي صار لشخص اسمه ديتولدو. هذا أستاذ عمره 70. تقول قصته بأن في يوم من الأيام خذ هذا الأستاذ تلامذته وراحوا لكهف في مدينة اسمها ماتشو، وهم يريدوا يكتشفوا الآثار الموجودة في هذا الكهف. شاف أحد التلاميذ تمثال صغير وعليه كلام بلغة غير مفهومة، لغة قديمة جدا. فقال هذا الطالب خلني أعطي الأستاذ يترجم الكلام الموجود على هذا التمثال. فلما ترجم ديتولدو هذا النص الموجود على التمثال وقراه، وفي الأسطر الأخيرة من النص كان مكتوب: أنت أيها البائس الذي استطعت أن تقرأ هذه التعويذة، لقد وقعت عليك اللعنة ولن تستطيع الفرار. يقولوا أن بعد 3 أيام بالضبط لقوا ديتولدو محترق في غرفته ومتحول لرماد بالكامل. وتخيلوا أن النار ما لمست أي شيء موجود في غرفة الأستاذ، وهو اللي احترق بس، وهذا معناه أنه احترق ذاتيا. وقال البعض أن اللي صار للأستاذ هو انتقام العالم الآخر منه. وفي نظرية تقول أن هذه عقوبة إلهية لأشخاص تعدوا حدودهم وأفسدوا في الأرض، ولكن هذا ما هو شيء نقدر نجزم فيه، لأنه باختصار في علم الغيب. وما معقولة أن كل الأشخاص اللي أصابهم احتراق ذاتي هم سيئين. فاجتمعوا الناس وقرروا بأنهم ينكروا هذه القضية وينسوها نهائيا، مثل ما يقولوا يريدوا يريحوا راسهم. فنسوا الناس هذه الظاهرة، أو تناسوها بالأصح، لين سنة 2002. في سنة 2002 تعرضت طفلة لاحتراق ذاتي. هذه الطفلة اسمها إيديل. كانت إيديل مع أهلها في السيارة، وفجأة ظهر من بطنها لون أزرق مشع، وبدت تطلع النار وتحرق جسمها. ولكن لحسن الحظ إنهم قدروا ينقذوا هذه البنت. وهذه الحالة موثقة في الطب الشرعي بالأدلة إن النار صادرة من داخل جسد الطفلة، وتعتبر إيديل الناجية الوحيدة من هذه الظاهرة. وعلى الرغم من نجاتها من هذه الظاهرة، إلا أن العلماء ما لقوا أي تفسير بعد فحصهم جسد إيديل. العلماء يريدوا يعرفوا سبب حدوث هذه الظاهرة، ولكن ما أفادتهم الطفلة إيديل بأي شيء، وظلت هذه الظاهرة غامضة إلى يومنا هذا. واللي يزيدنا خوف هو عدم اكتشافنا لأي شيء يمكننا من معرفة سبب هذه الحادثة بالرغم من تطور العلم. والحين انتهى دوري أني عرفتكم على هذا الشيء الغريب. الحين يا دوركم بأنكم تبحثوا وتفسروا هذه الظاهرة على طريقتكم. وإذا تريدوا الأدلة على وجود هذه الظاهرة عليكم بجوجل، راح تحصلوا كل الأدلة موجودة هناك. إلى هنا وصلنا لنهاية موضوعنا لليوم. أتمنى أن عجبكم. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، ويلا سلام.